من أهم المعايير التي تقاس بها قوة الدول الاكتفاء الذاتي من الغذاء، وتحديدا القمح، فمن يمتلك غذائه أو بالأحرى قمحه يمتلك قراره. وفي إطار جهود الدولة الجزائرية للخروج من مأزق التبعية في استيراد القمح، يطبق حاليا وعلى أرض الواقع مخطط استراتيجي طموح يستهدف التوسع في رقعة زراعة القمح محليا. وقد وعدت الحكومة الجزائرية بأن يكون العام 2025 للميلاد هو عام الاكتفاء الذاتي من القمح، أو بالأحرى يصبح خبز الجزائريين بأيديهم دون تبعية لأحد. فهل يتحقق الحلم الجزائري بامتلاك السلاح الأخضر؟ هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. في البداية نشير إلى حقيقة تاريخية ثابتة، وهي أن الجزائر كانت أحد أهم سلال القمح في منطقة الشمال الإفريقي قاطبة، وواحدة من أكبر المصدرين لأجود أنواعه، حتى صارت تلقب بمطمورة روما. وقد رصد غير واحد من كبار المؤرخين في العصر الروماني أن الجزائريين كانوا يحصدون القمح مرتين خلال السنة الواحدة، وأشادوا بالمهارات الفلاحية التي كان يتميز بها المزارعين في عموم الولايات الجزائرية المترامية الأطراف. تواصل الحال على ذلك إبان العصر العثماني، وثمة مصادر تاريخية تسرد أحداث ووقائع تؤكد على أن جيوش نابليون بونابرت التي كانت منتشرة في أوروبا عولت بشكل رئيسي على القمح الجزائري كغذاء لجنودها. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على مدى القوة الاقتصادية التي تمتلكها الجزائر. ولكن لاعتبارات كثيرة جلها يتعلق بتداعيات الفترة الاستعمارية، تغير الحال وتراجع سلاح الجزائر الأخضر، وتحولت الجزائر من أحد أكبر المصدرين إلى أحد أكبر المستوردين للقمح في العالم. وبلغة الأرقام التي لا تكذب ولا تتجمل، فإن فاتورة استيراد القمح تكلف الخزينة الجزائرية نحو 2.8 مليار دولار أمريكي، وهذا يشكل عبئا كبيرا على الاقتصاد الجزائري. وقد ازدادت الإشكالية على وقع أزمة الغذاء العالمية وصعود أسعار القمح إلى مستويات غير مسبوقة على خلفية تصاعد الحروب والصراعات في مناطق زراعته، وبخاصة الحرب الروسية الأوكرانية التي أحدثت اضطرابات كبيرة في أسواق القمح العالمي. ومن ثم كان من الضروري إعادة النظر بتقليص الهوة بين المستورد والمحلي، وتسريع وتيرة التوجه نحو تحقيق الاكتفاء الذاتي من القمح. وقد أحسنت الحكومة الجزائرية الحالية صنعا عندما تبنت سياسات فلاحية من شأنها الدفع بقوة في هذا الاتجاه. وعقب اجتماعه بالمجلس الوزاري، صرح الرئيس عبد المجيد تبون بأن هناك تصميم على الاكتفاء الذاتي من هذه المادة الاستراتيجية في أقرب وقت ممكن، خاصة وأن كل مقومات تحقيق ذلك متوفرة في أرض الجزائر. وأضاف تبون إن التقلبات الحادة في أسواق الحبوب العالمية أظهرت أنه لا يمكن لأي دولة أن تكون مستقلة تمام الاستقلال حقا إلا إذا أنتجت قمحها بأيدي أبنائها. وفي نطاق التطبيق الفعلي للمخطط الحكومي نحو تحقيق الاكتفاء الذاتي، اعتمدت ميزانية غير مسبوقة لتطوير القطاع الفلاحي ودعم وتشجيع الفلاحين على التوسع في زراعة القمح وتزويدهم بسلالات هجينة أسرع نموا وأكثر إنتاجية، مثل القمح البليوني والهذبة والزنتاني وبو سالم. وكذلك الاستفادة من معطيات ثورة التريتيكال التي سبق وتحدثنا عنها بالتفصيل في تقرير مصور على قناتنا. لقد تبين أنها تسرع نضج سنابل القمح الذهبية
وتضاعف إنتاجية المحصول. وكانت هذه الجهود قد أثمرت نتائج طيبة ومبشرة جدا حتى في نطاق الأراضي الصحراوية التي ثبت أنها قابلة للاستصلاح الفلاحي من خلال ثورة التريتيكال. وأصبح المتبقي من فاتورة استيراد القمح لا يتجاوز الثلث فقط. وبحسب السيد أيمن بن عبد الرحمن رئيس الوزراء الجزائري، فإن الحكومة ضاعفت ميزانية قطاع الحبوب وقدمت منحا للديوان المهني للحبوب وصلت إلى 900 مليار دينار جزائري، أي ما يعادل نحو 6.4 مليار دولار أمريكي، وذلك بغرض تعزيز المخزون الاستراتيجي. كما تم السماح باستيراد المعدات الفلاحية بجميع أنواعها وقطع غيارها، بما فيها استيراد الجرارات وآلات الحصاد، والتوجه نحو سياسة جديدة تستهدف إخراج الفلاحة من طابعها الاجتماعي إلى الطابع العلمي وفق رؤية عصرية تشمل تكوين وتأهيل العنصر البشري واعتماد تقنيات جديدة في بناء صوامع للقمح ومخازن لكافة أنواع الحبوب الزراعية، وتسريع عملية تشييد هذه الصوامع والمخازن في المناطق المعروفة بإنتاجها الغزير من القمح والحبوب. وتشير إحصاءات وزارة الفلاحة والتنمية الريفية إلى أن الجزائر حققت زيادة كبيرة في إنتاج القمح المحلي خلال الموسم الفلاحي الأخير. وفي تصريح للسيد محمد عبد الحفيظ هني مدير الديوان الوطني للأراضي الفلاحية، قال إن هناك زيادة كبيرة في إنتاجية القمح الصلب صارت تغطي نحو 95% من احتياجات البلاد. وأضاف إن المستقبل المنظور يحمل في جعبته البشريات والأخبار السارة للجزائريين نحو امتلاك سلاحهم الأخضر. ويشير السيد ميلود تريعة مستشار وزير الفلاحة: لقد أصبحنا قاب قوسين أو أدنى من الوصول إلى الهدف والأمل وتحقيق حلم الجزائر في الاكتفاء الذاتي من هذا المحصول الاستراتيجي. وكان الوزير الأول أيمن بن عبد الرحمن قد وعد الجزائريين بأن يكون عام 2025 للميلاد هو عام الاكتفاء الذاتي من القمح، وأنه لا تبعية لاستيراده بعد ذلك، مشيرا إلى أن قمح الجزائر أو بالأحرى السلاح الجزائري الأخضر سوف يكون فقط بأيدي الجزائريين دون غيرهم. والسؤال الذي يفرض نفسه: هل يتحقق وعد الحكومة وتنجح الجزائر بتحقيق حلمها المنشود بامتلاك سلاحها الأخضر؟ شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.